زلنا مع سلسلة المولد النبوي الشريف. على هذه حبيت نشارك معكم الطمينة محبوبة الجماهير. كامل نعرفوا نديروها، بصح ما نعرفوش les astuces كيفاش تجينا طرية وتشد لنا مده طويلة وما تطلقش كامل ليدام تاعها. والحاجة نديروها، تجيبوا سميد تاعنا يكون moyen، ما يكونش خشين وما يكونش رطب، نحمصوه في المقله ولا في ال four حتى يدي اللون الذهبي. في récipient نديروا الكيله تاعنا تاع زبدة ولا مارغرين تكون ذايبه، نزيدوا عليها الكيله تاعنا تاع الحسيله، زوج مغارف كبار تاع بودره الحليب او اللحظه، وزوج مغارف كبار تاع حلوة بن ترك ولا حلوة الترك، ونجيبوا ال bras mixeur نميكسيو مليح هذوك المقادير مع بعض حتى نتحصلوا على خليط كريمي. نبداو نزيدوا السميد تاعنا غير بالتدريج ورانا نخلطوا. كل ما رانا نزيدو رانا نشوفوا القوام تاعنا، لازم ما يكونش جاري وما يكونش يابس حتى نتحصلوا على هذا القوام. نجيبوا ال plat تاعنا اللي حنديروا فيه هذيك الطمينه. باش نتحصلوا على سطح مستوي نستعملوا هاي الطريقة اللي راح نخرجوا كامل الهواء تاعنا من الطمينه ونتحصلوا على سطح مستوي. نخلوه يروبوزي شوية ومن بعد ذلك نروحوا نزينوا. لهنا كنت استعملت شوية مكسرات، كيما قاعدين تستعملوا واش تحبوا، واش عندكم في المنزل. سلام.